عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 855. ولا زلنا في مستحقي الصدقات الرسمية. ويقول سبحانه وتعالى أنما صدقات الفقراء والمساكين، تعرضنا لهم بعد كده والعاملين عليها. مين هم بقى العاملون عليها؟ العاملون عليها بقى اللي هم الناس الموظفين. احنا بنفترض ان في دولة إسلامية، نفترض في أحلام اليقظة، بس دي موجودة هنا. يعني موجودة هنا في أمريكا ملامح كبيرة من الدولة الإسلامية. يعني موجود هنا في أمريكا وزارة كاملة، يعني هيئات كاملة، سواء كانت حكومية أو كانت هيئات شعبية ومن الكنائس. يعني في حاجة اسمها كاثوليك تشاريتي. الحقيقة يعني أكرمونا جدا أول ما جينا، سواء بكده أو كده. يعني ربنا سبحانه وتعالى يجزيهم خير. ده يعني أول ما جيت أنا هنا. آه، دول بقى في ناس بيشتغلوا وبياخدوا مرتبات، ومعظم اللي بيشتغلوا بيكونوا أيضا كانوا قبل كده زي حالتنا، يعني مهاجرين وبتاع، ولأن هم طبعا فاهمين الوضع فهم بيشتغلوا وبياخدوا مرتبات من الهيئات الكنسية اللي هي بتساعد. طبعا في كاثوليك تشاريتي، في بروتستانت تشاريتي، في كذا في كذا. يعني ده موجود. والكنائس هنا أكبر مراكز لإعالة ومساعدة الفقراء، خصوصا المهاجرين. وبعدين في منتهى الذوق، يعني عاملك كأنك ملك مش كأنك شحات. يعني إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكور. أنا أقول هذا شاهدا على هذا. أنا كنت كده. أنا كنت هنا لما جيت في أمريكا، كنت عامل لنفسي $7 مصاريف في الأسبوع، لأن ما فيش مش معايا. لغاية لما خدت الموافقة على اللجوء السياسي، مرة واحدة بقى عندي كوبات أغذية و$100 في الشهر. يعني $100 في الشهر فوق الطاقة بتاعتي بعد ما كنت $7 في الأسبوع. وأنا أفتكر بقى إن أنا كنت ساكن روميت مع بعض الناس المصريين، فرحت وبضعت في حاجات كتيرة ومن ضمنها الصودا مش كنت بشربها. فدخلت بيها بقى على الزملاء اللي أنا ساكن معهم. كنت ساكن معهم بنام على كنبة في الصالة. قلت لهم دي ريتكو صودا، يعني مش صودا، صودا. المهم آه، في الدولة الإسلامية العاملون على توزيع الصدقات، طبعا اللي هم بيضعوا أسماء الناس، بيضعوا الناس اللي هم يصلحون لأن يكونوا مستحقين. بيعملوا طبعا في يعني كاتيجوريز، او يعني نوعيات معينه، ده كذا ده كذا ده كذا. وبعدين بقى بيوزعوا عليها. هم اللي بتيجي لهم بقى الصدقات اللي هي توزع، سواء كانت يعني فلوس او كانت حاجات عينيه او طعام او ملابس. دول وظيفتهم هكذا، وبعدين ياخذون اجرهم من خلال الصدقات. فهو المستحق صدقات الفقراء والمساكين. نمرة 3 العاملين عليه. آه، ده في الدولة الإسلامية. تعالى في دولة المحمديين، بلاش في دولة المحمديين، تعالى على الناس اللي هم أصحاب المساجد هنا في أمريكا وكذا كذا. حاجة عار، عار عار عار. يعني في مصر أنا اشتغلت في بعض يعني داعية في مسجد هنا وهناك، واشتغلت إمام متطوع في مسجد في الزمالك. وكان المسجد هو عبارة عن حيطان فقط ويافطة وتبرع يا أخي، وتجيله تبرعات إلى آخره، وياخد التبرعات ويعمل بها مزارع في الإسماعيلية وبتاع. كنت في البداية لما كنت سني معتدل، عرض علي أن أنا أكون خطيب في مسجد اسمه مسجد مجد الإسلام في شبرا الخيمة. يعني اقتربت منهم، وقيل لي واحد من جماعة قبل المسجد قال إن هم لموا تبرعات. والتبرعات اللي هم مسجد ضخم جدا الحقيقة، قال لك اللي التبرعات اللي ضاعت منها تبني مسجد تاني. طب ضاعت راحت فين؟ في برضو اقتربت من مسجد العزيز بالله، وشفت بقى في الوقت اللي انا كنت موجود فيه، شفت بقى واحد
اللي هو قائم على لم التبرعات، والفلوس تبقى في جيبه رزم قد كده، ما فيش في حد بيسجل الى اخره. لما جيت هنا في امريكا لقيت البيزنس كبير قوي في الجماعه اللي هم مش بقى تبرع يا اخي اللي بناء مسجد نفق شبرا زي في مصر، لا، هو بيعملوا حفلات، وفي واحد بقى ويقول لك يعني الله اكبر وتبرع لكذا، والناس تتبرع. شفت حاجات فظيعة. الكنائس بيكون عندها فائض في ما يأتي إليها من تبرعات فتعطيها للمساجد، فيجوا بتوع المساجد دول ياخدوا الحاجات دي لحسابهم. بعض المساجد، بعض القائمين على المساجد بتجي لهم عندهم مخازن تمشي فيها العربية التراك، وكلها مليانة هدوم جالها تبرعات، ويبعتوها مباشرة على مصر وتباع لحسابهم. واحدة عادية جدا راحت عاملة مركز وعاملة مسجد وشوية تسجيلات، وبيجي لها بقى تبرعات يعني من المحلات الأمريكية، محلات الطعام، محلات كذا إلى آخره، محلات شبر، محلات اللي هي بتبيع الجروسري، بيتحط عندها لغاية لما يعفن. وفي الآخر بقى لما جمعت فلوس واشترت بيت ب1,000,000 دولار، وبعد الناس قالوا كذا كذا راحت بعته وطفشت. التجارة بالدين يعني عند الجماعة المسلمين الموجودين هنا في أمريكا عار جدا. حتى يعني كنيسة تبرعت بجزء من الأرض تبعها لمسجد عشان خاطر دفن الناس، يعني لهم طبعا مكان كبير للدفن، فخلوا جزء منه للمسجد اللي جنبيهم. هم طبعا الحاجات دي تبرع، يعني المفروض ان بقى اي واحد مسلم يحب يروح يعني مات واهله عايزين يدفنوه فيدفن بقى في المكان ده اللي هو اصلا متبرع به، لكن لا، ياخدوا منه فلوس قد كده. اعرف واحد يعني كان صديق لي اول ما جيت هنا في امريكا، وطول عمره كان بيروح مسجد معين، مسجد سني، ويقعد هناك ويتبرع الى اخره. وبعدين جاء حدث بقى ان هو مش كان معاه اقامه، مع انه كان بيجي كل سنه، لكن بقى لما بعد سبتمبر 11 ابتدوا بقى يدوروا على الناس اللي هم مش معاهم اقامه شرعيه، وجم قبضوا عليه مره واحده، واتعملت عليه كفاله ما اعرفش 40,000 أو 50,000 دولار، وهو مش حيلته. هو راجل كان عنده 55 سنة وبيشتغل نجار، وبيروح كل شوية الأردن يقعد يومين ثلاثة أو يقعد شهرين ثلاثة ويرجع أمريكا، والفيزا بتاعته مكسورة، لكن كان في تسامح، كان قبل سبتمبر 11 يعني. جه مرة واحدة اتقبض عليه وما حلتوش أي حاجة. راح الناس اللي يعرفوه للمسجد اللي هو كان بيروح له هناك وبيتبرع عليه، وقالوا لهم يا اخوانا الحقوا الرجاله ده بس عايزين نلموا له كفاله عشان خاطر يطلع، وبعدين طبعا كفاله هيردها لكم، يعني مجرد رفضوا. هنا عار. الجماعه اللي هم العاملون عليها هنا في امريكا عار، اكثر عارا من العاملين عليها في مصر وفي غيرها. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم العصر القراني في قناه اهل القران في موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بشير ولايك، وعليكم السلام.